جديد. شو في؟ طقة روكسي؟ ايه منيح. صح النوم، صح النوم عروس، صح النوم. الساعة 9 فات. لا أكثر. لا فات ورجعت. خلص فاقت ورجعت سجلت نوم. ما سجلت نوم. شو لك؟ ها؟ شبعتي نوم؟ بتعرفي انت امبارح وقت فيقتي انا نص نايم؟ بعرف. انا نص نايم. والله قلت له خلينا نكفي نومنا. والله. هاي يمكن أول مرة. بس ما في أحلى من نوم بكير، يا الله ما أجمله. هي أول مرة يمكن ما إنه ما بنسهر، يعني إنه بنفضل لا النوم. لا صارت معي مرة شبك دخلت بغيبوبة مرة. تفيقيني أرجع أنام، تفيقيني أرجع أنام. شو كنت آكل لا بس قصدي شو كنت آكل معروف بس. هي غلطة، على فكرة هي أكبر غلطة إنه الواحد ياكل وينام، فما بالك يكون آكل أكل دسم وينام. بحاول أتذكر كانت بيضات شو كنت آكل؟ لا بس قمت حرقتهم والله ما عدت يا برا، يمكن ورق عنب، يمكن ورق عنب طرحني طرح هذاك. لا أنا قصدي اثنيناتنا ننام، يعني أنا وأنت ننام مو بس واحد فينا. هلا ايه مزبوط ايه انا وانت مزبوط، هاي اول مره يمكن اثنيناتنا، يعني مو انه واحد فايق وواحد نايم. مثلا هذيك المره كنت تعبان نمت قبل بيتشو على 10:30، حرام صير لوحده. امبارح اثنيناتنا، انا نمت مع سند. لحظه لحظه، في مره نمتي لحالك كمان من كم يوم؟ هاي تركتينا ودخلتي بغيبوبه وقعدت انا هون افتح حكي معهم. هي عم بقول حكيت كيف قعد ريتشو سهران لحاله معنا. امبارح انا نيمت سند وانا خفيت معه. قمت كيسو قالت لي مدام قومي نامي بتختك. طلعت على الساعه قلت الساعه 11. انا شفت ريتشو انه متشطح بالمكتب، قلت معقول نايم ريتشو؟ انه قال لي بده يطلع يركض. قام جيت ولا هو طلعت ركضت على كرسي السينما. ولا نايم. قلت له حبيبي يلا قوم خلينا نكفي نومتنا. عم اعمل لي هيك يعني ما بدك تسهري. قلت له قوم عينك بالنوم بدك تسهر قوم. والله قلت لك ما بدك تسهري؟ أما راحت السهرة. ايه قلت لك عينك بالنوم بدك تسهر. كراسي السينما اللي نحن جايبينهم على البيت يمكن ما في برياحتهم والله العظيم. عليهم كثير حلوه. اول ما بتقعدوا بالاخص اذا اكلين بتعمل هيك بس فتحت الكرسي شوي خلص بدك تنام. ما بتتخيلوا قديش مريحين. بتناموا فورا. قومي لنشوف ست راسي شو بدك تعملي، شو بدك تساوي. لحظة لا تعملوا هلا، بعد هلا شوي ورايح على الصلاة، بنعمل بس لارجع بنفوت فوتتنا. يا ويلي امبارح كنت عم اقول له للدكتور شو انا ما بقرب على البقوليات. انا فضحوني، طلعوا لي على التيك توك، طلعوا لي على التيك توك هي وحماتي عم يتنمروا علي. قال ما بياكل بقوليات، طب شو بدي اعمل؟ فول الهي هدول يعني. بس ليش هيك حبيبي طلع منهم هذا اللون؟ ها؟ عادي بتغسل 4 مرات ورجعوا هلا انسكوا. إيه هلا بترجعوا بتغسلوهم يعني؟ إيه طول بالك، خد شوف هذا الكشك بدون هذا اللي بيعملها على اصوله. هذا ما جبنا، انت مره وقت اللي عملتيها ما جبناه هيك. لعمري هذا قراص امي جابت لي معه من سوريا. ايوه نحن جبناه جاهز يمكن مفروض. جبناه شو اسمه هيك مثل سميد الناعم ما طيب. هذا اخشن. لا هذا شيشه، هذا شيشه كمان. هذا بقوليات. امي الكبابات اللي بتعملهم. ايه مو شيشه بتخلطها مع برغل، هي شيشه. هلا معروف الشيشه هي الارجيله. لا الشيشة لا عمري الشيشه عملت الشيشه هي الارجيله او لا لا شيشه او جريش او جريش ممكن. إيه هو نفسه الجريش، هو نفسه الشيشه، بيقولوا له كمان اسم ثالث، بس اخواتنا بالعراق بيقولوا جريش. جريش خلص. إيه. جريش، بس هو على الكيس مكتوب شيشه. عرفت؟ هو هاي الحنطه يعني هلا اليوم انا راح اكل الفوره الديريه على الاصول. ايه انا ماني مجا راح اقيم على دقيقة. تعديتوا على فولاتي، انا اليوم فول ما عملت، اذا ما بتطلع طيبه من سنتين راح افضحكم. من سنتين لما طبخنا الفوره نحن ترى ما حب ريتشو، ما حبت لانه هي ما على اصولها، يعني ما انطبخت بالاشياء المضبوطه. لانه ايه. هداك كان جاب لي بوقتها كشك، جاب لي كشك مو شيشه، الكشك كان مطحون، فما ابدا. خلص اليوم نشوف. بس هاي المي هلا بدها تنكب ولا شو؟ ايه افضل، كل ما هاي انغلت وكبيتوا المي كل ما خفت النفخه سيد راسي. هي غسلت 4 مرات حتى صارت ميتها نظيفة، بس لما بتنسلق بنرجع بنكب ميتها ونستخدم ميتها. ايه مشان ما يضل بالك مشغول انا. امورك تمام؟ يعني ها شبه راح الوجع، بس انا بدي اعرف ليش طلع. لازم نعمل السونار تبع الولادة، تبع النسوان. بس صدقني انه ما في شيء بخوف، ما في شيء. ها لا اليوم طلعت وركضت واحترقت من الشمس وجيت لهون على البيت كمان لعبت معدة. لعبه معده.